بسم الله الرحمن الرحيم. شاليه 3 غرف نوم 2 حمام، متقفل برجلة خشب بجوار فندق دار الدفاع الجوي. ده التراك الخاص بالشاليه، تراك مساحة كبيرة. دي البلكونة، بلكونة بتطل على الشارع، شارع عرضه 12 متر. ده ريسبشن كبير متشطب بالكامل تشطيب جبسن بورد. شاليه 3 غرف نوم 2 حمام بجوار الخدمات وفندق دار الدفاع الجوي، مسجل، زائد عداد كهرباء وعداد مية، معلوش أي مديونات. على بعد 5 دقايق للبحر و10 دقايق للشارع الرئيسي، يصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. مطبخ أمريكان من الريسبشن، ده ريسبشن من زاوية أخرى. ده المطبخ، مطبخ متسرمج بالكامل، مساحة كبيرة. ما تنسوش تتابعونا على صفحتنا على الفيسبوك شركة التوأم للتسويق العقاري شاطئ النخيل، أو على قناتنا على اليوتيوب التوأم النخيل. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة. ده الحمام الأول الخاص بالضيوف، متسرمج بالكامل، صالة توزيع للغرف. ده الحمام التاني، حمام كبير متسرمج بالكامل. دي الغرفة الأولى، غرفة كبيرة متشطبة جبسن بورد وشباك على التراك الخاص بالشاليه. دي الغرفة التانية، نفس المساحة ونفس التشطيب جبسن بورد وشباك على التراك. دي الغرفة التالتة، نفس المساحة ونفس التشطيب وشباك على التراك. يوجد بالقرية أمن وبوابات وحواجز أمواج وشواطئ خاصة وعامة وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي وأسواق فتح الله التجارية وقسم شرطة. العنوان إلى اسكندرية، الكيلو 21، شاطئ النخيل العجمي، المدينة التابعة للقوات المسلحة. دي البلكونة. مساحة العقار 324 متر على الشقتين، عمارة واجهة شرقية. تراك العرض 2 متر ونص. ده باقي التراك، تراك متسرمج بالكامل. مساحة كبيرة بمساحة منتصف العمارة. سعر الشاليه 360 ألف وقابل للتفاوض. شاليه متقفل برجلة خشب. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة. المدينة سكنية بنسبة 60%. وشكرا لحضراتكم.